في عندك فياجرا؟ فياجرا؟ ايه. ايه لمين؟ الخواجة. ايه على راسي. اي عيار بدك؟ أقوى شيء. وسام؟ قد ايه عمره الشخص؟ يعني أكبر مني شوي. بياخد غير أدوية؟ عنده مشاكل؟ لا أبدا أبدا. اي عيار بدك اياه؟ في 50، في 100. ال100 مش أحسن؟ أنا بقول ما تحمل ضميرك. خليه على 50 بس ما ما تحمل ضميرك. ما بحمله؟ انه راح يروح. 100. 100 فرد ضرب؟ طيب بدك حبة، علبة، كرتونة، قد ايه بدك؟ قد ايه فيها علبة فيها 4 حبات. 4 حبات بس؟ أكثر ما في؟ ها؟ أكثر ما في؟ مش بدك تعزيهم أكثر من ايه 4 حبات. ليه؟ ايه ايه كلها فرد مرة؟ لا اوعى تعطيه اياها كلها. ببلش ينط بالعالي. بصير ينطنط، ما بتقدر تهديه. شو يا الي؟ شو رأيك بالخبرية؟ ايه بس ما بتعطيش الأربعة مع بعض. لا طبعا. دخيل عرضك، غير إذا بدك تخلصي منه. بس إنه غير هيك لا ما لحد هلا ما بدي أخلص منه. بدك إياه عايزتيه بعده منيح. ايه خلص، إذا هيك ما عندنا مشكلة. مفعوله منيح. شو بدي فيدي؟ شو بعده شاب. لا عم بسأل أنا. بتعرفي؟ ما وصل له. ما وصل له، ما عم بكير هلا. تفضلي. ميرسي. يا هلا. ما لنا علاقة، وهو الرب يخلينا عينه. كل إنسان دبر حياته. مزبوط. على طريقته.